السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. في الفيديو ده هنعمل النايتي كيك ببس كوباية ونص من الدقيق. هيبقى معانا 12 قطعة. طبعا المكونات كلها هكتبها لكم في الديسكريبشن بوكس. ويلا نبدأ. هنبدأ الأول بالبيض، ان احنا هنضربه جامد. هو ممكن طبعا عادي نستخدم المضرب العادي، بس انا كنت محتاجة حاجة اسرع فاستخدمت المضرب بتاع الهاند بلندر. ضربت البيض كويس قوي لغايه ما غير لونه شويه، وبعد كده زودت السكر لغايه ما حجمه زاد الضعف يعتبر، وبعد كده نزلت الفانيلا لغايه ما اختلطت بالبيض، وبعد كده بدات ان انا انزل بالزيت وبرضو اقلب كويس، وبعد كده اللبن، واتاكد بقى ان السكر كله اختفى وداب كويس، لان خلاص احنا هنبدا ان احنا نحط المواد الجافه. عندي هنا الدقيق والبيكنج باودر والملح، حطهم على بعض واقلبهم كويس، وبعد كده هبدأ ان انا انزل على الخليط اللي عندي بالدقيق شوية بشوية. انا نزلت الدقيق على 3 مراحل مثلا او ممكن 4. بعد كده هبدأ ان انا اخلط الدقيق بقى واحدة واحدة زي ما قلنا، لغاية ما اخلص كل الدقيق اللي عندي، ويبقى عندي الخليط بتاع الكيك جاهز. هجيب عندي ستوك كان مقاسه 30 في 40، وعليه ورقة زبدة احسن، على اساس ان احنا نعرف نخرج الكيك من غير ما يحصل له حاجة او يتقطع مننا. هفرد الكيك وعادي هنقعد نفرد بالسباتيولا كده، لان احنا الكيك عندي هيبقى عامل زي الكيك السويس رول، ان هو هيبقى رفيع قوي، فلازم هنقعد نفرده بالسباتيولا. طبعا انا ما نزلتش خليط الكيك كله، انا سبت حوالي معلقتين بس او معلقه كمان ممكن كبيره، وحطيت عليها كاكاو وزودتها شويه لبن علشان اعمل الشكل بتاع النايتي كيك ده. اول ما صبيت الخليط بتاع الكيك وفردته كده، هبدأ بقى ان انا بكيس حلواني او كيس سندوتشات هحط الخليط بتاع الكاكاو ده، وهبدأ ان انا امشي خطوط جنب بعض كده، وبأي خلة عندي، خلة سنان او عصاية شيش طاووق، هبدأ ان انا اعمل الخطوط دي كده، ويبقى ده عندي الشكل بتاع النايتي كيك. هدخلها الفرن على درجة حرارة 160، وده شكلها عندي. اول ما خدت لون خفيف من فوق كده خرجتها وهسيبها تبرد خالص، وبعد كده هبدأ ان انا اشتغل فيها. هقلبها واشيل ورق الزبدة، ونبدأ ان احنا نحشيها ونقطعها. انتوا ممكن تحشوها عادي مربى او شوكولاتة او ممكن كمان بيستاشيو، بس انا كنت عايزة اعملها طعمين، ف هتشوفوا دلوقتي انا عملت ايه. انا قسمتها الاول بالنص كده، وبعد كده النص اللي عندي ده قسمته هو كمان بقى ربعين، كل ربع حطيت عليه طعم مختلف. انا حطيت شوكولاتة ومربى. بعد ما هدهن الحشوة بتاعتي هحط النص التاني ده عليه، وهبدأ ان انا اقطع كل ربع 6 قطع. انا اللي ساعدني السيليكون اللي انا حاطه عليه الكيك ده زي فيه مسطره، فده ساعدني ان انا اقطعهم بالتساوي. فانتوا ممكن تستخدموا اي مسطره عندكم عشان يطلع القطع قد بعض. وبعد ما قطعتهم خلاص كده، شايفين قطعتهم ازاي؟ قطعتهم 6 قطع، بقوا عندي 12 قطعه. هبدأ بقى الحشوه بتاعه الشوكولاته، هبدأ ان انا اغطيها كمان بشوكولاتة. هي متعبة شوية بس تستاهل. هبدأ بقى ان انا اجيب عندي بولة اللي انا سيحت فيها الشوكولاتة. انا سيحتها في الميكرويف بمعلقة زيت بس، وممكن طبعا نسيحها على بخار مية عادي، مفيش مشكلة. وبدأت ان انا احط قطعة الكيك عندي على عصايتين شيش طاووق كده، وبدأت ان انا بالمعلقة اصب من الشوكولاتة عليهم. طبعا الشوكولاتة الزايدة بتنزل في نفس البولة تاني، فما فيش اي تهدير خالص. وده كان عندي شكل الكيك بتاعتي. شايفين حلاوتها عاملة ازاي، واكنها من بره بالظبط. وكمان الكيك اللي احنا غطيناها بشوكولاتة من بره، شايفين بجد طعمها خطير. وبالذات كمان المتغطية بشوكولاتة، يعني فعلا طعمها فظيع. جربوها وقولوا لي رأيكم، واشوفكم على خير الفيديو الجاي.